عروض او عروض الشخص دي معفنه وكلها كده بتخاف وما بتجيبش لحد فيها. ايوه اللي ما ده صح. السلام عليكم. ده صح صح يا بابا. صح. اتعلمت انك انا كبيره بتاعتي انا. الله شكرا يا ليلى يا ليلى. النهارده الساعة 10 على ابلكيشن وولف روم عالم وولف. مستنيينكم النهارده عشان النهارده في مفاجآت كتير قوي وفي جوائز هتتوزع. هنختار 4 يكسبوا رصيد او فلوس وفي مفاجآت وفي حاجات تانية كتير. دلوقتي تمام. تعالى طب تعالى تديها غبية مش هتقدر عليه يا بنت. قوي بابا كلور.